السلام عليكم. كروكي اليوم يهبل غير بالزيت يجي يذوب في الفم. voilà تبعوا معايا بسم الله. هنا في باسنتك ديري لي 3 حبات تاع البيض مع كاس معمر مليح تاع السكر، نزيدو زوج مغارف تاع السكر ونبداو نخلطو. نزيدو هنا مغرف تاع la vanille، نخلطهم حوالي 4 دقائق. من بعد كينا نبدا نزيد في السكر غير بشوية، عفوا في الزيت غير بشوية. من بعد كينا نزيد حوالي زوج مغارف تاع الزيت، ومن بعد كينا c'est bon نحبسو ال batteur. نربي حبه تاع ليم، نزيد كاس تاع مايزينا، نبدا نزيد في الفارينه. عندنا وحده sachet تاع la levure chimique، نتحصل على عجينه نقسمها على 3، ندير 3 تاع les boudins، نديرهم في السني يكون مدهون بالزيت، ندخلهم يطيبوا في الرف الوسطاني، نشعل عليهم من تحت، من بعد نشعل عليهم من الفوق. كما كتشوفوا درت لهم هكا البيض الشكل تاع الكروكي، والاخرين درت لهم لوز effilé.